مهم جدا جدا ان الناس تفهم ان العلاقة الخاصة ملهاش علاقة بالشهوة على قد ما لها علاقة بالود والحنية والاحترام والعاطفة. ليه انا بقول كده؟ لان لو بصينا للعلاقة الخاصة على انها ود وحنية، هتلاقوا مثلا راجل بيطلب من مراته العلاقة بس هي ما عندهاش رغبة 100%، مش عايزة بس هتديها له. ليه؟ اكراما لاعفافه، اكراما لخاطره، اكراما للحب اللي ما بيننا. انا عارفة ان ده دوري وانا بحبك وعايزة اعفك. مش هنسمع بقى الشكوى بتاعت مراتي بترفض العلاقة كتير. لا، هي مش هتديك العلاقة عشان رغبة ولا مش رغبة، هي بتديلك عشان بتحبك، عشان عايزة تعفك، عشان عايزة تساعدك. فاهمين قصدي؟ تاني حاجة، لو بصينا العلاقة لأنها ود وحنية، مش هنسمع السؤال المتكرر كتير قوي اللي بسمعه بتاع هو أنا إيه المعدل الطبيعي للعلاقة؟ هي المفروض كم مرة في اليوم؟ هي كم مرة في الشهر؟ السؤال ده غلط جدا يا جماعة. المعدل الطبيعي للعلاقة بيتوقف على الزوجين، ما ينفعش إن أنا أقول لك يعني لو مرة في الشهر بس الزوجين مكتفين وسعداء زي الفل ملناش دعوة. لو 3 4 مرات في اليوم مكتفين وسعداء هم أحرار. الموضوع بيتوقف على الزوجين هم الاتنين، الاكتفاء والرضا. هم عندهم ده خلاص ملناش احنا دعوة. فالسؤال ده غلط، لأنه بيخلي العلاقة حاجة كده ميكانيكية، ليها ميعاد وزمان وروتين ووقت ومكان. لا، هي بالحب بالحنية، مش بالمعدل الطبيعي والمكان والزمان، لا. واخر حاجة طبعا، لو شفنا العلاقة ود وحنية مش مجرد شهوة، مش هتلاقي راجل بيشتم مراته الصبح وبيجي بالليل يطلبها للعلاقة. لا، لان انا بحبك وعلاقتنا الزوجية اصلا حلوة، لكن مش انا بهينك الصبح وباجي بالليل اطلبك. اللي بيعمل كده بيبقى مجرد غريزة، انا مش طايقك بس يلا عشان عندي احتياج. فاهمين قصدي؟ فلو شفنا العلاقة بالشكل ده هنتعامل معاها بشكل مختلف، هنفهمها ونتعامل معاها بشكل احسن. خلي بالكوا العلاقة دي علاقة حلالة، انت بتاخد عليها ثواب، انت بتستمتع وبتمتع شريك حياتك. فافهموها صح. والله علاقة كلها ود وحنية واحترام أرقى وأحسن بكتير من علاقة مع راجل مش عايزني، ولا ست مضطرة، ولا راجل مش جاهز بس يلا عشان نخلص.